السلام عليكم الاخوان، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الاخوان، الله يسهل عليكم، الله يرحم لكم الميمة ديالكم. الاخوان، في هذا النهار هذا، الله يخلي لكم الميمة ديالكم. تقليد عليكم وانا ما بارطاجيوش هذا الفيديو. واحد السيدة اخوتي اتصلت بيا، مغربيه، قالت لي الله يحفظك خويا، راه ما الدار تقريبا شي مده طويله، كاين في واحد بالضبط في واحد المدينة سميتها كوريتيبا. يلا اخوتي المغاربة في المغرب، في جميع انحاء العالم، هذا الخير هذا غنديروه مجموعين. الله يسهل عليكم الاخوان. غتسمعوا ال audio ديالها الاخوان وغتسوشوا، غنديروا واحد الاجر في سبيل الله. سمعوا ال audio ديال الاخت ديالو، مسكينه بقات فيا وحق الرب. سمعوا سمعوا. السلام خويا عز الدين، لاباس بخير؟ سمع. انا صيفط لك تصويرتو بلا كاسكيط. الله يرحم لك الوالدين ويخلي لك ما عز عليك. لا ما دير لينا شي فيديو ولا الا عرفتي عليه شي معلومه، الله يسهل عليك. راه مو مريضه، راه طايحة من اللي اختفى وهي مريضه وها كتبكي. سمعتوا الاخوان؟ عشي اخوتي قالتها من قلبها مسكينه. الله يرحم لكم الوالدين، غتبقى عليكم التقليد. الله يحفظكم اخوتي، ما بغيت نقلدكم ما والو، غير اخوتي غنديروا اجر حنا مجموعين الاخوان. الله يسهل عليكم في هذا النهار، الله يرحم لكم الوالدين. خاصنا نلقاوه في اي وقت، راه مسكين باش امك مسكينه مريضه على قبلك، غبرتي الاثار، راه الوالدين، راه الام مسكينة تتعذب. الله يرحم لكم الوالدين يا اخوان، الله يجازيكم بخير.